السلام عليكم. فيديو جديد على القناة. فيديو اليوم الجمعة بتاريخ 7/6/2024. إن شاء الله معنا في الفيديو الأسعار اليومية على القناة. أسعار الرز الشعير والرز الأبيض ومخلفات الرز، ومعانا أسعار الفول البلدي، وأسعار الفاصوليا البيضاء، وأسعار الكراوية، وأسعار الذرة المستورد والذرة البلدي والصويا. فلو حابب تشترك في القناة وتتابع الأسعار أول بأول، هتشترك من تحت الفيديو، بتلاقي كلمة اشتراك، بتضغط عليها وبتفعل جرس الإشعارات، بكده يوصلك إشعار وقت تحميل الفيديو. في طبعا تغيرات في بعض أسعار المحاصيل. لو حابب ومهتم بالأسعار، تابع الفيديو للنهاية عشان تعرف كل حاجة ماشية في السوق بأسعارها في السوق الفعلية والتنفيذية من على أرض الواقع، بعيد عن أي مصادر إشاعات أو مصادر تانية. بنقدم لحضراتكم الأسعار الفعلية اللي موجودة في السوق وتنفيذ بيع وشراء. بالنسبة للرز الأبيض، اليوم في طلب على الرز الأبيض. الطلب ده طبعا بقاله أسبوع شغال طلب على الأبيض، وإن شاء الله مستمر معانا في الأسبوع الجديد قبل عيد الأضحى. هيستمر الطلب برضو إن شاء الله، وده المتوقع. هيفضل طلب على الرز الأبيض، والطلب ده يعتبر ما حصلش من فترة طويلة، يعتبر من قبل رمضان اللي فات ما حصلش طلب على الرز الأبيض باستمرار أسبوعين موجود فيهم طلب. وطبعا الطلب ده بيحرك السوق، ويبقى فيه شغل في السوق من كل الاتجاهات. بالنسبة لأسعار الرز الأبيض، أبيض عريض على جودة، زيت وبخار وسوليتكس البضايع العالية، يتراوح سعر الطن من 24,500 ل24,700 للطن من أرض المضرب، وقد تزيد البضاعة أو تقل على حسب نسبة الكسر وعلى حسب جودة الرز. ده طبعا طبيعي جدا ان لو في نسبة كسر قليلة الاسعار بتزيد شوية، ولو في نسبة كسر عالية الاسعار بتقل شوية، وحسب جودة الرز وخدمة المضرب. بالنسبة لأسعار الرز الأبيض الرفيع على جودة، زيت وبخار سوليتكس البضايع العالية، في الرز الأبيض الرفيع يتراوح سعر الطن من أرض المضرب 22,800 إلى 23,000 للطن من أرض المضرب، وقد تزيد البضاعة وتقل على حسب نسبة الكسر وعلى حسب جودة الرز. بالنسبة لسوق الشعير اليوم، العرض برضو قليل في السوق، أو العرض متوسط، في عرض وفي بيع وشراء في السوق، بس ما هوش العرض الكبير ولا العرض القليل، يعتبر أرض على قد الطلب في الرز الشعير. اليوم ده بالنسبة لسوق الشعير عرض وطلب. بالنسبة لأسعار الشعير برضو بنقول لحضراتكم الأسعار اللي موجودة بيتنفذ بها في السوق، يعني أسعار التنفيذ وأسعار البيع والشراء. للي حابب يبيع للي حابب يبيع يبقى الأسعار اللي هنقولها لحضراتكم دي اللي موجودة في السوق. بالنسبة لأسعار الشعير العريض والصال للمضرب، يتراوح سعر الطن من 15,900 إلى 16,100 على حسب جودة الرز الشعير العريض، وعلى حسب المكان، وعلى حسب النولون، وعلى حسب طبعا طريقة السداد. وبالنسبة للرز الشعير الرفيع، يتراوح سعر الطن من 15,000 ل15,100 والصال لأرض المضرب. اليوم ممكن الأسعار تزيد 100 من مكان لآخر أو تقل 100 من مكان لآخر. ده بالنسبة لأسعار الشعير والصال للمضرب. أسعار التحميل والتنفيذ على أرضه اليوم، التنفيذ الفعلي في السوق في الرز الشعير الرفيع 14,800 للطن، والشعير العريض بتنفيذ وتحميل من على أرضه 15,700 للطن تحميل من على أرضه اليوم. وبكده يكون عرضنا أسعار الرز الشعير والرز الأبيض. أما بالنسبة لمخلفات الرز، سعر السرس المطحون يتراوح سعر الطن من أرض المضرب من 1300 ل 1500 للطن، وسعر الكسر الناعم يتراوح سعر الطن من 13,200 للطن من أرض المضرب، وسعر الجون يتراوح من 10,500 ل 10,700 للطن من أرض المضرب. ده أسعار الرز النهاردة الجمعة اللي ماشية في السوق. أما بالنسبة لأسعار الذرة،
المستورد البرازيلي صب أرض المينا اليوم الطن ب12,200 صب أرض المينا. وبالنسبة للمستورد الأرجنتيني صب أرض المينا اليوم ب12,200 للطن. أما بالنسبة لأسعار الذرة الأوكراني 10,900 للطن صب أرض المينا اليوم. ده بالنسبة لأسعار الذرة المستورد. بالنسبة لأسعار الصويا، صويا 44%، 24,400 للطن صب أرض المينا. وصويا 46%، 25,400 للطن صب أرض المينا. ده بالنسبة للذرة المستورد والصويا. بالنسبة للذرة البلدي اليوم أسعار التنفيذ في الذرة لدى التجار اليوم في الذرة الأصفر البلدي من 11,000 إلى 11,300 للطن. والذرة الأبيض من 10,300 ل 10,500 للطن تنفيذ النهاردة لدى التجار في السوق. بالنسبة لأسعار الفول البلدي اليوم، الفول البلدي فيه طلب على الفول، وفي طبعا طلب تخزين على الفول البلدي، فالأسعار فيها انتعاش في أسعار الفول البلدي. وسعر الأرداب بالفول البلدي الخام ووزن الأرداب ب155 كيلو. سعر الأرداب يتراوح، البضايع العالية يتراوح سعرها من 4,400 إلى 4,600. ده البضايع العالية. البضايع الأقل من العالية يتراوح سعرها من 4,100 إلى 4,200. والبضايع القليلة يتراوح سعرها من 3,600 إلى 4,000 على حسب جودة بضاعة الفول وعلى حسب البضاعة ونظافتها. ده بالنسبة لأسعار الفول البلدي اليوم. وبالنسبة لأسعار الفاصوليا، في طلب على الفاصوليا، طلب تخزين وطلب تصدير. وطبعا في طلب من التجار على الفاصوليا البيضاء من أرض الفلاح اليوم. السوق فيه ارتفاع. البضايع العالية فيها من 48 إلى 49 للطن. البضايع النظيفة، البضايع العالية في الفاصوليا البيضاء، وزي ما قلت على حضراتكم في طلب عليها، طلب تخزين كبير على الفاصوليا البيضاء الأيام دي. بالنسبة لأسعار الكراوية، سعر الكراوية النهاردة يتراوح سعرها من البضايع العالية من 55 إلى 56. ودي أسعار تنفيذية في السوق اليوم، يعني بتنفذ به. في ناس بتنفذ ب55 وفي ب56. والبضايع العالية قوي فيها 57 في الفاصوليا في أسعار الكراوية اليوم. ده كان كل حاجة معانا في فيديو اليوم الجمعة. طبعا لو حابب حضرتك تراجع في الأسعار اللي أنا قلتها، ممكن تراجع وتكتب لنا في التعليقات الأسعار مظبوطة ولا فيها أي شيء. وبكده يكون وصلنا لنهاية الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.